بقى تقريبا 35 دقيقة وراح يجي الباص اللي يوديك لفلان منطقة. واني كنت مخلي الصورة الخلفية الشعار الجمهوري مالت العراق. الله، والنوب عراقي، والله على الراس، وخاف ازاحمك واي. وكان الجو بوقتها جدا ممطر، فانقهرت على البنية وقلت لها: شنو رايك انه اني اوصلك، اذبك بباب البيت واروح اكمل طريقي؟ لان مشي عن المحطة مالت الباص ما يقارب ال10 دقائق او هيك شيء، وهي كانت تمطر مطر كلش قوي. المهم قالت لي: لا، ما اريد ازاحمك ومن هاي الامور. قلت لها: عزيزتي، لا اكو زحمة ولا اكو اي شيء، تحبين اوصلك؟ راح اطلع لفلان بكان، يعني على طريق اذبك واروح اكمل طريقي. المهم، ما اطول عليكم السالفه، اقتنعت البنية تجي وياي. المهم، اني هي تمشي قدامي، طلعنا من المطعم هي وتمشي قدامي، اني شغلت سويج السيارة، وكانت سيارتي من النوع الحديثة والفاخره جدا. يعني انا رحت صعدت بالسياره، هي جتي وصعدت يمي بالصدر.